أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. وكل شيء فعلوه في الزبر. سبحان الله. وكل صغير وكبير مستقر. سبحان الله ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستقر. سبحان الله. وكل صغير وكبير مستقر. سبحان الله. وكل صغير وكبير مستقر. سبحان الله. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سبحان الله. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. سبحان الله.
فصل لربك وانحر सुभान अल्लाह إن شانئك هو الأبتر सुभान अल्लाह माशाअल्लाह إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر सुभान अल्लाह فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر सुभान अल्लाह माशाअल्लाह فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر सुभान अल्लाह माशाअल्लाह إن شانئك هو الأبتر सुभान अल्लाह صدق माशाअल्लाह الله